بسم الله الرحمن الرحيم. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت، ولك الحمد. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت، ولك الحمد. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك،
ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت، ولك الحمد. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم لك الحمد لا إله إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا أحد إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا خالق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا رازق إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا سلطان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا برهان إلا أنت، ولك الحمد إلهي لا جبار إلا أنت، ولك الحمد.
اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك، ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك، ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره